احلى مناظر من Iowa State. طلع الجبل كله ثلج هناك، ما بعرف اذا بتشوفوا. مناظر مش طبيعية بتجنن. شيء مش طبيعي.